السلام عليكم البنات، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ صحة فطوركم وصحة رمضانكم وصحة عيدكم d'avance. اليوم البنات انا جبت لكم هذه المسابقة تاع اللايفات كما قلت لكم في السابق. هاد المسابقة فيها trois cadeaux، فيها الاول وفيها الزوج وفيها الثالث. هيا وينا هذه الاولى. هاد الاولى c'est une valise diplomatique تاع المكياج. راكم تشوفوا البنات، فيها les rouges à lèvres، فيها هادو كاع انواع تاع les rouges à lèvres، فيها الموف، فيها الغوج، فيها ال rose، فيها وهنا هادو les fards à joues ثاني فيها كاع les couleurs. وهنا les vernis، كاين ربعه تاع les vernis، كاين les crayons. راكم تشوفوا البنات les traces à lèvres، هيا كاين marron، كاين روج، وهادو les crayons، كاين bleu وكاين je crois noir. هما وين هادو les vernis، ها كاين الروج، كاين ال rose، كاين هذا transparent، كاين هذا marron. هما وين البنات. كاين هنا البنات هادو راكم تشوفوا فيهم تاع les fards à paupières، هيا كاين شحال من واحد راهم سكوتشي، ما بغيتش باش نبلعهم. هما وين هنا كاين ثلاثة وهنا je crois كاين ربعة. هما وين. وهنا كاين هادو les fonds de teint، هيا les fonds de teint راكم تشوفوا هنايا راها شوية كلير وهنا foncé، كاين زوج. وهنا هادو les fards à paupières، هاي هما كاع les couleurs على حسب ال rouge à lèvres، كاين كاع les couleurs اللي تحبوهم راهم كاينين هنا. كاين en bleu، كاين en rose، كاين en bleu clair، mauve clair، كاع les couleurs اللي راكم تشوفوا فيهم هنا. وهنا aussi les fards à paupières، هما راكم تشوفوا فيهم هنا، هادو كاع des fards à paupières. وهاد المكياج c'est bio. دخلوا الانترنت وشوفوا ال prix تاعها شحال. دخلوا ل Sephora وشوفوا هاد la valise شحال دير وسقسوا على ال bio. وهذا la deuxième cadeau، c'est راكم تشوفوا فيه cravache، هذا garantie 10 ans، هذا ماشي من ال plaqué، هذا plaqué garantie، فيها الورقة كي تجيكم فيها الورقة لداخل garantie 10 ans. هاو البنات. هذا الاول. وهاد la gourmette راكم تشوفوا فيها هنايا، هيا كاتبين هنا garantie، هيا هذه la première gourmette. وهذه. وهذه la deuxième gourmette، هذه تاع اللويز، هذه ثاني فيها la garantie، هيا la garantie، هيا ان شاء الله تعجبكم. هذه la deuxième cadeau. وهذا ال boucles d'oreilles هاكو تشوفوا فيه، هيا la garantie فيه. هذا c'est la deuxième cadeau. وكاين la troisième cadeau pour la troisième gagnante. كاين aussi هذه la gourmette ثاني la garantie فيها، هيا وين. وكاين هذه la deuxième gourmette، هيا aussi فيها la garantie، هيا garantie 10 ans. تحمي بيها، تدخلي مع الحمام، تصبني بيها ما تكحالش. وهذا ال boucles d'oreilles راكم تشوفوا فيه، aussi c'est garantie. وهذه الامريكا هيا وين خفيفة ثاني garantie. العريسات هذه c'est la troisième cadeau. كاين هذه وكاين deux gourmettes وكاين boucles d'oreilles، هادو pour la troisième cadeau. كاين هاد ال coffret maquillage الاول، وكاين هادي ال cravache و deux gourmettes و boucles d'oreilles، c'est la deuxième. وكاين هادي c'est la deuxième، وهادي c'est la troisième. هادي pour هادي المسابقة تاع les lives البنات، مسابقة les lives، تقعدوا معايا ساعتين حتى نكمل ان شاء الله باذن الله السوايع تاوعي. بالك ان شاء الله une semaine ولا ونكونوا مكملين باذن الله. ومرحبا بكم البنات، وصحة عيدكم وكل عام وانتم بخير. وان شاء الله هاد الكادويات ان شاء الله يعجبوكم، وباي عليكم.